شوفوا الناس باقين ساكنين في الخيام. شوف على حسب الفيديو اللي وصلني في انتظار الرواية الرسمية. شوفوا الاجواء كي دايرة الشتا بعدا. شوفوا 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 شوفوا، يلا شوف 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 هذه الاجواء الماطره جدا. شوف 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 على واش كيعيش المغرب. تحذير استثنائي من المستوى الاحمر. تصوروا معايا عاصفة تضرب هاد، الله يحفظ يا ربي هاد الناس اللي باقين في الخيام. وفين هو ذاك الولد اللي كان كيناضل عليهم؟ راه في الحبس، خدا عام الحبس، عام. دابا لا ضربت شي عاصفة كيفاش غتولي صورتنا قدام المغاربة؟ كانت تعرضت علينا مساعدات من الدول الاجنبية والمغرب رفض. ياك مزيان نرفضوا، انا معاه. كاين السؤال كيفاش نرفضوا باقا دابا الناس في هذا الحال؟ لا رفضنا معناه حنا مقيدين. علاش باقا الناس عندنا في هذه الاوضاع هذه المدة هذه كاملة؟ ميريكان كتقبل المساعدات، فرنسا تقبل المساعدات، اي دولة عندما كتهاجمها شي كارثة من الكوارث كيتعاون المجتمع الدولي وكتقبل المساعدات. علاش رفضنا؟ السؤال علاش رفضنا؟